يا رحم الله شايبا لأنه عن طرب وشغوف، ثاني ينساقه على النعم والراس عصوبه، علمه يا زايره في القبر باللي تشوف، قل له ان عيالها اليوم جابوا مطلوبه، لاحتمى الشوط الحماسي وجمهوره وقوف، ساعة من قال رايه تحسف واسحبه، ساعة من قال رايه تحسف واسحبه. راكب اللي مرة يطوف مرة ما يطوف، حسب مزاجيته الراكب اللي يركبه، إذا عسلس لا ترى صار كب وتهدفه، والهدى براقصه يا في وسط الملعبه، شاص عشرة من وتر اللي تبلتها الصدوف، والرده جميل له للظروف المتعبه، يا ابو بندر حطنا سيفه وانطح بسيوف، لا تخلي لي من الراس راس منكبه، لا تخلي لي من الراس راس منكبه، دام عندي مهل المكتب كتب ورفض، عدني لك اللحات يا ابو بندر مكتبه، اكبر من الاخوة قدرك ومنزلتك طبه، كل نجم بان فوق النجوم المرقبه، ما عليك من انشغالات يا كثر الظروف، موجبه وانا من اللي تسد الموجبة، يرحم الله شايبا لأن عن طرب وشغف، ثاني ينساقه على النعمة والراس عصبه، ثاني ينساقه على النعمة والراس عصبه، علمه يا زايره في القبر باللي تشوف، كلها عيالها اليوم جابوا مطلوبه، لاحتمى الشوط الحماسي وجمهوره وقوف، ساعة من قال رايه تحسف وسحبه، جاب درب اللي تنومس وغاية الشفوف، والتلاد اللي ليا شافه الخصم انتبه، كل صفر لا مشت كأنها تخيل القنوف، مرها لو وقفت كأنها فوق عتبة، مرها لو وقفت كأنها فوق عتبة، كان سواد الليل جاب اشعبتها والكتب، ولا ثاني خرعه والراس ما حوله شبه، من تقوست خشمها اخذت امها ونوف، ما تلفت غير البرق اللي تطلبه، كان نحرها باب شيخ مشرع للضيوف، ما وراه الا سنابه وهو رجل حطبه، المصرح لا حضر شوطها كان فيه خوف، يا كل ظفر همن عقب ما مس شنبه، يا كل ظفر همن عقب ما مس شنبه، كاملة والكامله اللي خلق فيها الوصوف، معبثه وفيها من الله جات مرتبه، يا النفع يا الدبل صفرك وما بهنكم، يقطع الله من يلومك لسمعك تندبه، ربعك الف ليت الاسم والفعل معروف، بين عند القبايل وعالي مرتبه، يا عتبة وبلكم الاقدم تقسم صفوف، ما عليها من صدو في الزمان المرعبة، ما عليها من صدو في الزمان المرعبة، قبل لا تشرب مليون ومية الالوف، قيمة الناقة على القوم 50 رقبة، ضيفكم يلقى ظهر حاشي وفطحة خروف، خصمكم قدام احد بالسيوف المرهبة، والفرايد في عتبة ما يلحقها حسوف، يكذب اللي قال بالنعذب الشعر كذبه، الكريم معن والطيب والجهد مخلوف، والشعر دورة الايام ما هي تسلبه، والشعر دورة الايام ما هي تسلبه، لو بغيت احط كل النقط فوق الحروف، ما طرالي حرف واحد علشان اكتبه، ان مدحنا ما مدحنا رخوم ولا ضعوف، ما مدحنا الا صمد عريب منسبه، والفرايد في عتبة ما يلحقها حسوف، يكذب اللي قال. الايام ما هي تسلبه. راكب اللي مرة يطوف مرة ما يطوف، حسب مزاجية الراكب اللي يركبه. اذا عسلس ترى صار كذب وتدفه، وانهدى طرق صيافه وسط الملعبه. شاص عشرة من وتر اللي تبلتها الصدوف، ورده جميل له للظروف المتعبه. يا ابو بندر حطني سيف وانطح بي سيوف، لا تخلي لي من الراس راس منكبه، لا تخلي لي من الراس راس منكبه. دام عندي مع المكتبة كتب رفض، عدني لك اللحات يا ابو بندر مكتبه. اكبر من الاخوة قدرك ومنزلتك تطوف، كل نجم بان فوق النجوم المرقبه. ما عليك من انشغالات وكثر الظروف، موجبه وانا من اللي تسد الموجبة. يرحم الله شايبا لان عن طربه وشغوف، ثاني ينسقه على النعمة والراس عصبه، ثاني ينسقه على النعمة والراس عصبه. المه يا زايره فالقبر باللي تشوف، قال لها ان عيالها اليوم جابوا مطلوبه. لاحتمى شوط الحماس وجمهوره وقوف، ساعة من قال رايه تحسف وسحبه. جاب درب اللي تنومس وغاية الشفوف، التلاد اللي ليا شافها الخصم انتبه. كل صفر لا مشت كانها تدخل القنوف، مرها لو وقفت كانها فوق عتبة، مرها لو وقفت كانها فوق عتبة. كان سواد الليل جاب شعبتها والكتب، والذاني خرعه والراس ما حوله شبه. من تقوست خشمها خذت جمها ونوف، تلفت غير البرق اللي تطلبه. كان نحرها باب شيخ مشرع للضيوف، ما وراها الا سنة ضوها ورجل حطبه. المصرح لا حضر شوطها كان فيه خوف، يا كلا ظفرها من عقب ما مس شنبه، يا كلا ظفرها من عقب ما مس شنبه. كاملة والكامله اللي خلق فيها الوصوف، معبث وفيها من الله جات مرتبه. يا النفاع ينتبه صفرك وما بهنكم، يقطع الله من يلامك لسمعك تندبه. ربعك الفليت والاسم والفعل معروف، بين عند القبايل وعالي مرتبه. يا عتبة وبلكم لاقدمت تقسم صفوف، ما عليها من صدى والزمان المرعبة، ما عليها من صدى والزمان المرعبة. قبل لا تشرب مليون ومية الالوف، قيمة النقا على القوم 50 رقبة. ضيفكم يلقى ظهر حاشي وفطحة خروف، خصمكم قدام احد بالسيوف المرهبة. والفرايد في عتبة ما يلحقها حسوف، يكذب اللي قال بن عذاب الشعر كذبه. الكريم معان والطيب والجهد وخلوف، والشعر دورة الايام ما هي تسلبه، والشعر دورة الايام ما هي تسلبه. لو بغيت احط كل النقاط فوق الحروف، ما طرالي حرف واحد علشان اكتبه. ان مدحنا ما مدحنا رخوم ولا ضعوف، ما مدحنا الا صمد عريب منسبه. والفرايد في عتبة ما يلحقها حسوف، يكذب اللي قال بن عذاب الشعر كذبه. الكريم معان والطيب والجهد وخلوف، والشعر دورة الايام ما هي تسلبه، والشعر دورة الايام ما هي تسلبه.